فينا شفاءك شفاء الله. اللهم استر عوراتنا، اللهم استر عوراتنا وآمن رواتنا. اللهم احفظنا من بين يديه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر المجاهدين في باكستان. اللهم انصر المجاهدين في كشمير. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت وإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من عليك ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم بجنوب الذنوب ونتوب إليك. وصلى الله على النبي برحمتك يا أرحم الراحمين.